programme de l'économie monétaire S4. Déjà, les premières séances على le programme قلنا en général بالنسبة les professeurs كاين واحد الاختلاف صغير ما بين les professeurs كاين اللي كيخدم quelques chapitres كاين اللي كيخدم d'autres mais en général les chapitres اللي مهمين خدمنا le système financier خدمناه في la première séance في la deuxième séance خدمنا les marchés financiers en général وهضرنا surtout على le marché monétaire, le marché interbancaire, le marché de TCN et le marché d'adjudication des bons de trésor. Fin de la séance, غادي نخدموا la bourse parce qu'il y a des professeurs اللي كيخدموا هذا le chapitre ديال la bourse كيخدموه في l'économie monétaire S4. Donc غادي نحاولوا في هذا le live نخدموا la bourse اللي ما حضروش في les premières séances ماشي مشكل حقاش كل شابيتر بوحدو مفارقين مي تقدروا ترجعوا ليهم après soit في لو بروفيل ديالي مصعب نيوز راه عندكم سوا في لو جروب كاين هاد لي لايف الاولين ما كانوش في هاد لو جروب مي هاد لي لايف اللي جايين غادي يبقاو في لو جروب جوفر غراتويتمون وهاد لي لايف غادي يبقاو انغوجيستري غادي تلقاوهم حتى في لاشين يوتيوب مصعب نيوز غتكتبوا غير السميه ديالي اللي عندي دابا فيسبوك تكتبوها في يوتيوب باش تلقاو لاشين يوتيوب الوغ نبداو دابا لو كور ديالنا لا بورس اون جينيرال شنو الحوايج اللي مهمين خصنا نعرفوا في لا بورس نعرفوا شنو كنقصدوا يعني دو كوا ساجي لا بورس دونك نعرفوا شنو كنقصدوا بلا بورس نعرفوا لي زانسترومون اللي كاينين في لا بورس نعرفوا لي زانترفونون دوك المتدخلين اللي كيكون عندنا في البورصه نعرفوا لو فونكسيونمون دو لا بورس نفرقوا ما بين لو مارشي سنترال لو مارشي دو بلوك نفرقوا في دوك لي كوتاسيون كيفاش كدوز لا كوتاسيون يعني كيفاش كيكون الطرح ديال دوك التعاملات اللي كيكونوا في لا بورس ونشوفوا لي زانديكاتور دو لا بورس دي فالور دو كازابلانكا اذا اول حاجه نعرفوا باش نفهموا لو كونتكست ديال لا بورس شفنا في لا بروميير سيونس لو سيستيم فينانسيي قلنا في لو سيستيم فينانسيي اون ديستينغ انتر دو تيب دو مود دو فينانسمون عندنا دو مود دو فينانسمون سوا عندنا لو فينانسمون انترن عندنا لو فينانسمون اكسترن حنا كنهضروا دابا في لو كادر دو فينانسمون اكسترن في هذا لو فينانسمون اكسترن عندنا فيه حتى هو دو مود ولا دو ناتور دو فينانسمون عندنا لا فينانس انديريكت وعندنا لا فينانس ديريكت لا فينانس انديريكت هو ملي كنمشيو كنديرو التمويل من عند لي بنك اذا لي بنك ياخذوا بور ريكابيتولي لي بنك ياخذوا دي ديبو من عند لي زاجون ا كاباسيتي دو فينانسمون لي زيبارنيون اللي عندهم فلوس كيكونوا حاطين الفلوس ديالهم في لا بنك باش كتعطي دي كريدي لي زاجون ا بوزوان دو فينانسمون ا سافوار لي زونتربريز اي ليتا دونك حنا بالنسبه لنا لا بنك في لا فينانس انديريكت يعني كتاخذ لا بنك الفلوس من عند لي زاجون يعني هي كتوسط بيناتهم مي في لا فينانس ديريكت هو اللي غنهضروا فيه دابا في لا بورس لا فينانس ديريكت هو لا بورس لا فينانس ديريكت كنتلاقاو لي زاجون ايكونوميك كتلاقاو ديريكتومون ملي كتبغي تشري واحد لاكسيون ديال اون انتربريز اكس كتلاقى معاها ديريكتومون يعني كيكون لو كونتاكت ديريكت اترافير اون بلاتفورم اللي هي لا بورس دونك كاين واحد لانترميديير دي انترميديير ولكن ماشي بلو سونس لارج دو لانترميديير دونك ماشي كنقصدوا لانترميديير انه وسيط بيناتنا ما كيخليش لو كونتاكت حقاش في لا فينانس انديريكت كنقولوا عندنا il existe un intermédiaire اللي ما كيخليش لو كونتاكت ديريكت داك ليبارنيون ما كيعرفش الفلوس فين مشاو وحتى داك لاجون اللي كياخذ الفلوس ما كيعرفش منين خدا الفلوس كيعرف غير الانترميديير مي في لا بورس نو كنعرفوا بعضياتنا دونك انا اللي غنشري لاكسيون كنعرف لونتربريز من عند ما شريت لاكسيون حتى لونتربريز كتعرف لاجون ايكونوميك اللي شرا من عندها لاكسيون دونك كتكون عندنا لا غولاسيون لو كونتاكت كيكون ديريكت بيناتهم في لا بورس دونك في هذا لو مود دو لا فينانس ديريكت اللي هو نورمالمون دابا هو اللي ديفلوبي علاش ديفلوبي حقاش كيعطينا ان كو فابل دو فينانسمون بالنسبه لي زونتربريز كيعطيهم ان كو فابل او ليو انهم ياخذوا واحد كريدي ب 7% ولا 10% ولا ب 12% دابا كيقدروا ياخذوا كيخلصوا سوا كيديروا اوبليغاسيون كيخلصوا واحد لو تو دانتيري اقل يعني 5% ولا 4% سينو كيخلصوا يعني كيكونوا غير دي زاكسيونير كيخلصوهم غير لي ديفيدوند اللي كيكونوا في لا فان داي اذا بالنسبه لنا هذه هي لانتيغي ديال لا بورس ولا شنو كنقصدوا بلا بورس وشنو هو شنو هي لا فالور اجوتي في ليكونومي لا فالور اجوتي في ليكونومي هي لو فينانسمون دو ليكونومي انا سمحوا لي كنحاول نزرب شويه حقاش دابا انا في ليكول ديجا مع الكونفينمون دونك السته خصني نكون في الدار دونك مي غادي نحاولوا نشوفوا فريمون ليسونسيال في لا بورس الوغ قلنا في هاد لا بورس لا فالور اجوتي ولا شنو كتزيدنا في لو ديفلوبمون ديال ليكونومي ديالنا هو لو فينانسمون وهذا ان اليمون انديسبونسابل يعني في لو ديفلوبمون ديال الايكونومي خاصنا لي مويان دو فينانسمون قد ما كتكون عندنا ان فليكسيبيليتي
les moyens de financement les agents économiques qui sont encouragés à يديروا l'activité. إذا علاش الشركات كيكون عندهم des difficultés financières, soit les difficultés financières à long terme soit à court terme. إذا ملي كنكونوا حنا في ان بيي موفرين لهم ان بورس اللي فيها سكون ابل لا ليكيديتي السيوله ان الناس بزاف باغا دير لو فينانسمون. اذا في هذا لو كا كيكون عندنا اننا بصح عطيناهم لي مويان ملي كيحتاجوا عندنا بوزوان دو فينانسمون كيلقاو هاد لي مويان دو فينانسمون. اذا كيديروا لاكتيفيتي ايكونوميك ديالهم سواء قلنا دي ديفيكولتي ا كور تيرم او ا لون تيرم. اذا بالنسبه لنا قد ما كانت عندنا ان بورس ديفلوبي داكشي علاش كنحاولوا في هاد ليميرجونس دو لا بورس دي فالور دو كازابلانكا كنحاولوا نديفلوبيو لا بورس باش انها تكون عندنا بلوس دو ليكيديتي باش نقدروا نسهلوا لو فينانسمون دي زونتربريز برينسيبالمون. دابا هذه هي لا بورس البورصه اللي كنهضروا عليها دونك اللي كتعطينا التمويل ديال الشركات لي زاجون ايكونوميك كيشريو لي زاكسيون اي لي زوبليغاسيون باش كيديروا التمويل برينسيبالمون ديال الشركات. اما عندنا بليزيور اكتور. دابا نشوفوا في هاد لا بورس عندنا لي زانترفونون شنو هما المتدخلين اللي كاينين في هاد لا بورس. ولا قبل من المتدخلين نشوفوا لي زانستريمون شنو هما لي زانستريمون اللي كيدوروا في لا بورس. شنو هو ليشانج؟ بور فير سامبل عندنا في لو مارشي دو بيان اي سيرفيس شنو كيكون ليشانج؟ كيكون لوبجي ديشانج هو لي بيان اي سيرفيس. في المارشي العادي اللي كنعرفوه كيكون ليشانج دو بيان اي سيرفيس. في لا بورس شنو هو لوبجي اللي كيكون فيه ليشانج؟ هما هاد لي تيتر كيتسموا لي تيتر financiers ou les valeurs mobilières. Alors, je trouve la terminologie est très importante pour l'économie monétaire. Il faut que les valeurs mobilières ou les titres financiers. Les titres financiers ou un contrat اللي فيها normalement un engagement كنعطيو الفلوس كيكون عندنا financement وعندنا un engagement en contrepartie. هذا l'engagement en contrepartie soit يكون عندنا un titre de créance soit un titre de propriété. دونك عندنا هاد لي تيتر فينانسي فيهم جوج اشكال اللي هما كبار معروفين. تيتر دو بروبريتي هما دي زاكسيون اي تيتر دو كريونس هما دي زوبليغاسيون. باش تقدروا ترجعوا لي لايف اللي دازو قبل فيهم داكشي مشروح اون ديتاي. الوغ قلنا عندنا هاد لي دو تيب. تيتر دو بروبريتي هما لي زاكسيون الاسهم وعندنا لي زوبليغاسيون تيتر دو كريونس هما سندات. سندات قرابين الكريدي. كنجي انا عندي ايبارن كنسلف هاد لونتربريز اكس يعني كنشري من عندها لو تيتر فينانسي ماشي اترافير لا بنك كناخذ من عندها في لا بورس كندير لاشا دو تيتر فينانسي. دونك لونغاجمون اللي كتكون عند لونتربريز انفير ليبارنيون هو كتبقى ترجع ليه دوك الفلوس يعني كتبقى ترجع ليه دوك الفلوس افيك دي كوبون ان طو دانتيري. سينون عندنا انغاجمون اخر ديال لاكسيون يعني ملي كنقولوا اكسيون كنولي بروبريتير دونك ما خصهاش ترجع ليا الفلوس مي كتبقى تعطيني على حساب الارباح. الا كانوا الارباح راني كنستافد ما كانوش ارباح راني ما كنستافدش كنولي بروبريتير بحال اسوسيي في هاد لونتربريز. اذا هادو هما لي في لا بورس دو نورمالمون عندنا بليزيور تيتر فينانسي تيب دو تيتر فينانسي مي في لا بورس دو كازابلانكا برينسيبالمون عندنا لي زاكسيون اي لي زوبليغاسيون. لي زاكسيون اسهم وعندنا لي زوبليغاسيون سندات. دابا نشوفوا لي زانترفونون اللي هما مهمين بزاف يعني نشوفوا في هاد لا سيونس لي زانترفونون دونك المتدخلين اللي عندنا في لا بورس. يعني باش نحاولوا نفهموا لا بورس خصنا نفهموا لو رول ديال هاد لي زانترفونون يعني كيفاش كيكون عندنا المتدخلين في لا بورس. شوفوا معايا واحد لو شيما. لا بورس دي فالور دو كازابلانكا عندنا سكون ابل لا سوسيتي جيستيونير دو لا بورس دو كازابلانكا. عندنا لا سوسيتي جيستيونير. لا سوسيتي جيستيونير هي اللي كاينه في السياج اللي عندنا في كازابلانكا. يعني ملي كنقول لا سوسيتي جيستيونير هي اللي كدير لادمينستراسيون دو لا بورس. ملي كنقول لا بورس البورصه الاداره ديالها هي لا سوسيتي. شكون اللي كدير الاداره ديالها؟ هي ان سوسيتي جيستيونير. دونك ملي كنهضر على لا بورس دو كازابلانكا يعني لو سياج ديالها كنهضر على لا سوسيتي جيستيونير دو لا بورس. تحت من هاد لا سوسيتي جيستيونير دو لا بورس اللي كدير لادمينستراسيون ديال لا بورس عندنا بليزيور انترفونون. الوغ شوفوا معايا لو شيما. عندنا لا سوسيتي جيستيونير دو لا بورس عندنا من تحت منها لي سوسيتي كيتسموا لي سوسيتي دو بورس حقاش في السميه قراب. شوفوا عندنا لا سوسيتي جيستيونير دو لا بورس تحت منها عندنا لي سوسيتي دو بورس كيتسموا لي سوسيتي دو بورس. دونك عندنا فرق ما بين لا سوسيتي جيستيونير دو لا بورس اي لي سوسيتي دو بورس. عندنا une seule société gestionnaire de la bourse pardon وعندنا plusieurs sociétés de bourse. عندنا من غير هاد لي سوسيتي دو بورس لي زانترفونون عندنا لا ام ام سي يعني كانت قبل كتسمى سي دي في ان دابا اوجوردي كتسمى
la MMC, l'autorité marocaine du marché financier, هي la police يعني هو الشرطي ديال لا بورس، هو اللي كيشوف دوك لا ريغلومونطاسيون واش القوانين كيتحترموا اكسيتيرا. حنا غنرجعوا كل حاجه نشرحوها اون ديتاي. عندنا ماروك كلير اللي هو ديبوزيتير سنترال، وعندنا لي زو بي سي في ام. دونك هادو برينسيبالمون عندنا حتى ديك لاسوسياسيون دي سوسيتي دو بورس، مي برينسيبالمون عندنا هادو هما المهمين. دونك عندنا لا ام ام سي، عندنا لي سوسيتي دو بورس، وعندنا ماروك كلير، وعندنا لي زو بي سي في ام، les organismes de placement collectif en valeur mobilière. Alors, d'abord, on a les intervenants, d'abord, شنو هو لو رول، شنو هما لي ميسيون لكل انترفونون. اول حاجه غادي نبداو حنا بلا سوسيتي، يعني غادي نبداو بلا سوسيتي جيستيونير دو لا بورس. لا سوسيتي جيستيونير دو لا بورس كدير لا veille sur la rencontre entre l'offre et la demande de titres. اول حاجه قلنا حنا في لا بورس كنديروا لي شون دو تيتر. دونك يكون عندنا ce qu'on appelle les ordres d'achat de vente, les ordres d'achat de titres et les ordres de vente de titres. يعني كيتلاقاو يعني لا دوموند دو تيتر مع لوفر دو تيتر. المهمه ديال المراقبه، يعني ديك المراقبه ديال هاد لي كونديسيون باش كيتلاقاو، شكون اللي كيديرها هاد المراقبه؟ كديرها يعني كديرها لا سوسيتي جيستيونير دو لا بورس. عندنا كدير لا veille sur la conformité des opérations effectuées par les sociétés de bourse. غادي نشوفوا par la suite شكون اللي كيدير l'exécution des opérations. عندنا les sociétés de bourse، ماشي la société gestionnaire، mais la société gestionnaire كتشوف ديك la conformité اللي كتكون عندنا ما بين هاد يعني la conformité من les opérations effectuées par les sociétés de bourse. donc كتشوف la conformité. كدير la communication, ce qu'on appelle la communication financière. وهذا parmi les rôles très importants ديال la société gestionnaire، يعني الإدارة ديال la bourse. كدير la communication financière، يعني التواصل المالي، انها عندها كاع لي سوسيتي كوتي اون بورس كتحاول تنشر كاع الاخبار اللي عليهم. اصلا عندنا لوبليغاسيون دو لا كومونيكاسيون فينانسيير، كتفرض على الشركات انهم يعطيوها لا كومونيكاسيون فينانسيير على لي رابور فينانسي ديالهم، على لي زيتا فينانسي. اذا كتنشر هاد لي رابور كتلقاهم في لو سيت ديال لا بورس دو كازابلانكا، يعني لي رابور ديال لي سوسيتي كاملين كوتي اون بورس غتلقاو لي رابور ديالهم. كدير لا كومونيكاسيون فينانسيير ديال لي كور ديكيليبر، يعني باش كنعرفوا كل انتربريز يعني ليستوريك ديالها، شحال ديال لي كور كانوا يعني شحال لو كور الثمن ديال لي تيتر فينانسي ديالها، سوا لاكسيون ولا لوبليغاسيون. كنشوفوا لا كومونيكاسيون لا ديفيزيون دو لانفورماسيون اللي كتكون عندنا على لي زانديس بورسيي، دونك مازي اي مادكس اللي كيكون عندنا، كنعرفوا المعلومه شنو المؤشر، واش عندنا اوغمونطاسيون ولا ديمينيسيون. وهاد المؤشرات ديال لا بورس هما مهمين بزاف. نقدر في لي لايف بروشان ان شاء الله نقدر ندير لايف غير على حساب لي زانديس بصفه عامه، يعني الناس كاملين كيشوفوا دوك مازي ومادكس ولكن ما كيفهموش لا سينيفيكاسيون ديالها. مي سا نوبيش كو حتى لي ستوديون ديال ليكونومي انهم بزاف ما كيفهموش لا سينيفيكاسيون ديال ديك ليفوليسيون دو كور ديال مازي مادكس ولا لي زانديس بورسيي كاملين. alors نرجعوا قلنا parmi les missions ديال la société gestionnaire، يعني la veille sur la rencontre entre l'offre et la demande de titres. عندنا la conformité des opérations effectuées par les sociétés de bourse. عندنا la communication financière، وعندنا حتى la diffusion de l'introduction en bourse. ملي كتدخل عندنا entreprise جديده كتولي كوتي en bourse، شكون اللي كيدير la communication financière ديالها، هاد المعلومات etc. دونك هي la société gestionnaire de la bourse. دابا نشوفوا اللي تحت منها، هادو كيتسموا في لا بورس كيتسموا دي انترميديير، وسطاء في لا بورس، كيسهلوا علينا هاد لا رونكونتر ما بين لوفر و لا دوموند. هما لي سوسيتي دو بورس، هما لي سوسيتي فوالا لي سوسيتي دو بورس. هادو كيتوسطوا لينا ما بين لي زاجون ايكونوميك اي لا سوسيتي جيستيونير. دونك هادو كيلعبوا الدور ديال الوساطه، مي ماشي بحال الوساطه ديال لا بنك، حيت هادي غير وساطه كتعطينا غير ان سيرفيس، وساطه من خلال ان سيرفيس. ملي كنبغي نشري انا باغ اكزومبل un titre financier، ماشي بالضروره نكونتاكتي لا سوسيتي جيستيونير، خصني نكونتاكتي غير ان سوسيتي دو بورس اللي هما برينسيبالمون لي بنك. دونك يكون عندنا دي بنك كوميرسيال اللي كيلعبوا حتى لو رول، يعني كيكون عندنا ديبارتمون ديال سوسيتي دو بورس. دونك انا غادي نكونتاكتي غير سوسيتي دو بورس باش نقدر ندير ديك لودر داشا باش نقدر نشري ان تيتر فينانسي. اذا هاد لي سوسيتي دو بورس شنو كيديروا؟ عندهم لي ميسيون ديالهم لا نيغوسياسيون دي زوردر داشا اي دو فونت، هما اللي كيديروا التفاوض ما بين les ordres d'achat et les ordres de vente، يعني التفاوض بيناتهم. كيديروا لا كوليكت دي زوردر d'achat et de vente، يعني كيجمعوا بعدا شكون اللي كيجمع المعلومات
باش نعرفوا في المارشي يعني هذيك لا فeuille دو مارشي كتسمى لا فeuille دو مارشي باش كنشوفوا في كل جورني بورسيير شحال عندنا ديال لوفر دو تيتر شحال عندنا ديال لا دوموند دو تيتر على حساب شاك فالور موبيليير يعني شاك سوسيتي دونك هاد لا كوليكت دي انفورماسيون شكون اللي كيديروها لي سوسيتي دو بورس دونك هما اللي كيديروا لا كوليكت دي انفورماسيون عندنا كيديروا لو سيرفيس دو كونساي يعني لو كونساي باش كاين دي كليون اللي كيحتاجوا لو كونساي انهم يعرفوا شحال يعني شنو هو لو تيتر فينانسي اللي خصهم يشريوه اللي غادي يكون فيه بلوس دو رونطابيليتي ايتترا دونك نورمالمون كيديروا لو كونساي وكيديروا لا جيستيون دو بورتوفاي بعض المرات كاينين دي زاجون ايكونوميك عنده واحد الفلوس واحد لي مونطون مثلا عنده 50000 درهم كيعطيها لهاد لا سوسيتي دو بورس باش كيديروا لا جيستيون دو بورتوفاي انا بهاد الفلوس غادي يبقاو هما اللي كيتكلفوا لي زيكسبير فينانسي عندهم كيتكلفوا باش كيبقاو يشريو يبيعوا لي تيتر كنعطيوهم ان موندا واحد الولايه كتكون عام ولا عامين وهما كيبقاو يديروا لا جيستيون دو بورتوفاي لو بورتوفاي هو داك لونسومبل دو فالور موبيليير دو تيتر فينانسي اللي كيبقاو يشريو كيبقاو يبيعوا باش يعطيونا une rentabilité globale de portefeuille. Donc, هادو هما لي ميسيون مهمين بزاف ديال لي سوسيتي دو بورس. نشوفوا دابا لا ام ام سي. هاد لا ام ام سي هو لا بوليس دو لا بورس، هو الشرطي ديال البورس. هو اللي كيحكم يعني القوانين، يعني كيشوف واش عندنا تطبيق ديال القوانين كامله اللي عندنا في لا بورس. وعندنا بارمي لي انترفونون كاين حتى المينيستير دو فينانس حتى هو كيدخل في اطار القوانين اتسيتيرا. مي حنا شفنا المهمين. La MMC, donc sur le plan opérationnel. Donc la MMC est l'autorité marocaine du marché financier. Donc l'autorité marocaine du marché des capitaux. L'abréviation la MMC. هاد la MMC كتشوف القوانين واش مطبقين ولا ما كيطبقوش. إلا ما كانوش كيطبقوا كيديروا لي سانكسيون عقوبات. بعض المرات حقاش عندنا باغ اكزومبل لوبليغاسيون دو لا كومونيكاسيون فينانسيير اون سوسيتي الا ما دارتش لا كومونيكاسيون فينانسيير في لا دات دوني كيكونوا دي سانكسيون بار لا ام ام سي كتعاقبها لا ام ام سي. وعندنا الحاجه المهمه شنو هي لا فيناليتي ديال لا ام ام سي يعني باش نفهموا مزيان سي لا بروتيكسيون دو ليبارغ. الهدف الاسمى يعني الغايه هي لا بروتيكسيون دو ليبارغ. ملي كنهضروا على ليبارغ شكون كيديروا برينسيبالمون لي ميناج دونك خاصني باش نحمي هاد لي زاجون اللي كيتيقوا في لابورس وبغاو يديروا لانفيستيسمون في لابورس خاصني نحميهم بالقوانين وانني نكون كندير لو كونترول اتسيتيرا. اذا خاصني قد ما كنحميهم قد ما كنزيد لا كونفيونس في لابورس حقاش بوتيتر كاين لا كولتور اللي عندنا في المغرب ان بزاف الناس ما كيقدروش يديروا لانفيستيسمون ديالهم في لابورس حقاش كيخافوا كيقول انا عندي الفلوس ما يمكنش نجي نحطهم في لابورس يعني ما عارفش ديزيدي على لابورس وكيقول ممكن يضيعوا ليا. اذا هنا لا ام ام سي كتلعب واحد الدور اللي هو مهم بزاف باش تزيد من لا بروتيكسيون دو ليبارغ باش يعرفوا لي زاجون ايكونوميك راه ليبارغ ديالهم الفلوس ديالهم راه بروتيجي. دونك راه ماشي كنجيو اون انتربريز كيف ما بغات كتجي كدير لي ميسيون دو تيتر وكنشريو من عندها كتضيع الفلوس ديالنا. مي نو كاين بزاف ديال لي ريغلومونطاسيون اللي كيحكموا هاد لا بورس واللي كتاسسهم ولا اللي كتحميهم واللي كتخدم عليهم لا ام ام سي يعني المراقبه ديالنا. إذا عندنا لا بروتيكسيون دو ليبارغ عندنا لو كونترول عندنا لا في سور لابليكاسيون اي لو ريسبي دو لا ليجيسلاسيون اي لا ريغلومونطاسيون. دونك كتشوف واش كاين احترام ديال لا ريغلومونطاسيون ولا ما كاينش. الا ما كاينش احترام ديال لا ريغلومونطاسيون نورمالمون كيكون عندنا دي سانكسيون. دونك هادو اون جينيرال هما لي ميسيون دو لا ام ام سي. عندنا ماروكلير عندنا انترفونون اخر اللي هو Maroc-Clair qui est le dépositaire central. Le dépositaire central qui est l'enregistrement et la conservation du compte des titres. هذا هو اللي بحال الارشيف عندنا يعني الا بغينا نسهلوا الفهم ديالو عندنا بحال واحد الارشيف كاع دوك لي زوبيراسيون افيكتوي في لا بورس دو كازابلانكا كاع لي تيتر فينانسيي لي كونطرا كلهم كيكونوا كونسيرفي في هاد الانستيتيوشن اللي هي كتسمى ماروكلير كتسمى ديبوزيتار. حتى في لي تيرم ديبوزيتار هو مستودع يعني واحد الحاجه كنحطوا فيها. اذا بالنسبه لنا كيكون جامعه كاع دوك لي كونطرا. نعطيكم ان اكزامبل تري سامبل. بغيتي تحضر واحد لاسامبلي جينيرال انت اكسيونير ديال اون سوسيتي اكس مي نورمالمون ما بقاش عندك الوراق ولا ما بقاش عندك الجوستيفيكاتيف ديال داك لو تيتر فينانسي كتكونتاكتي لا سوسيتي دو بورس باش هي كتاخذ لانفورماسيون من عند ماروكلير. اذا كيبقى عندنا مستودع ولا
ديال المعلومات كاملين اللي كيدوروا في لابورس ولا لي زوبيراسيون افيكتوي كاملين في لابورس. هاد لاكسيون اكس شكون المالك ديالها، فوقاش داز من هاد لاجون ان اوتر اجون ايكونوميك. اذا بالنسبه لنا هو ان ديبوزيتير سنترال كيدير لا ميسيون ديالو هو لا كونسيرفاسيون اي لا سنتراليزاسيون دو كونت دي تيتر. اذا كيدير لا كونسيرفاسيون كيحافظ لينا على داك لي كونت دي تيتر، شنو لي زوبيراسيون اتسيتيرا اللي كانوا افيكتوي في لابورس دو كازابلانكا. عندنا لا ام باردون لو بي سي في ام. لي زو بي سي في ام حتى هما ان انترفونون كاين في لابورس واللي كيلعبوا واحد الدور مهم بزاف سيرتو في لي بورس ايمرجونت، يعني سيرتو برينسيبالمون ولا خصوصا في لي بورس ايمرجونت كيلعبوا واحد الدور كبير هاد لي زو بي سي في ام. شنو كنقصدوا بهم؟ هما بعدا لابريفياسيون سي اورغانيزم دو بلاسمون كوليكتيف اون فالور موبيليير. alors شوفوا لا تيرمينولوجي راه très importante في l'économie monétaire. حتى من بعد يعني في l'économie monétaire كيكونوا في ليكزامان كيكونوا حتى دي كيسيون ديسيرتاسيون ولا دي كيسيون دو كور. خاصنا نديفلوبي، خاصني نعرف كيفاش نكتب لا ديسيرتاسيون، كيفاش نقدر نجاوب في l'économie جينيرال. باش نقدر نجاوب خاصني نكون عارف لا تيرمينولوجي. et surtout pour les étudiants اللي باغيين يكملوا لي ماستر ديالهم في لا فينانس ولا في لي دومين ديال ليكونومي مونيتير ديال لا بنك اتسيتيرا، خاصهم فريمون يكونوا ينتبهوا لواحد الحاجه في لا بريباراسيون في هذا في لا ريفيزيون، يكونوا كيهتموا في لا ريشيرش، يهتموا بلا تيرمينولوجي، كل حاجه يفهموا لي تيرم شنو كنقصدوا به. دونك بعض المرات ملي كنديروا هذا التمرين ديال لا تيرمينولوجي كنفهموا بزاف د الحوايج. لي زو بي سي في ام نفهموا هاد لابريفياسيون اورغانيزم دو بلاسمون، انا اورغانيزم مؤسسات دو بلاسمون. شنو كنقصدوا بلاسمون في لابورس؟ هو لانفيستيسمون، كنشريو دي تيتر فينانسي، اذا كنعتبروه انفيستيسمون. دونك بلاسمون هو لانفيستيسمون en termes ولا sur le marché financier, sur le marché financier. اذا اورغانيزم دو بلاسمون كوليكتيف هو جماعي، يعني ماشي ديال ماشي انديفيدوال، هو جماعي. وغادي نهضروا على كيفاش جماعي حقاش كنجمعوا بزاف ديال لي زيبارنيون. اذا حنا فهمنا هاد لي 3 تيرم اون فالور موبيليير. دونك اورغانيزم دو بلاسمون كوليكتيف اون فالور موبيليير. ملي كنقولوا بلاسمون كوليكتيف استثمار جماعي فياش ماشي في لاكتيفيتي ريال mais l'activité financière, donc les valeurs mobilières, en termes des titres financiers, les titres financiers. C'est bon? Donc, un organisme de placement collectif en valeurs mobilières, il y a investir sur les titres financiers. Les organismes de placement collectif en valeurs mobilières, je ne sais pas qui جمعوا les épargnants. Les épargnants, كل واحد كيكون عنده واحد le montant اللي هو صغير. هاد le montant اللي هو صغير حنا كنحاولوا نجمعوه. حاجه اخرى شنو الدور ديالنا اننا نجمعوا هاد لي بارا، حقاش كاينين بزاف ديال لي زاجون ايكونوميك لي ميناج اللي ما عندهمش ني لا كومبيتونس ني لا كولتور دانفيستير اون بورس. ملي كنهضروا على الانفستيسمون اون بورس راه فيه واحد لو ريسك، الا ما كناش عارفين راه عندنا ان ريسك. لو ريسك هو ديفالياسيون دي تيتر فينانسي، خصنا نديرو تقييم للقيمه ديال لا فالور ديال لي تيتر فينانسي باش نعرف راه عندي. الا خديت اكزامبل عندي 3 سوسيتي كاملين لي زاكسيون ديالهم، الا درت واحد الدراسه غادي نلقى في لا سوسيتي مثلا لا سوسيتي ايغريك هي اللي غادي تعطيني بلوس دو رونطابيليتي اي موان دو ريسك. سينو غادي نلقى لا سوسيتي الاولى اكس بوتيتر هي عندها موان دو رونطابيليتي اي بلوس دو ريسك. دونك خصني ندير عندنا بليزيور ميثود ديفالياسيون باش نعرف فين غادي نانفيستي الفلوس ديالي. اي بيان سور لي ميناج اللي ما عندهمش ما قارينش ليكونومي ولا لا فينانس ولا ما عندهمش دي كومبيتونس نيسيسير بيان سور ما يقدروش ياخذوا هذه المخاطره ويشريو لي تيتر فينانسي. اذا هاد لي زورغانيزم دو بلاسمون كوليكتيف اون فالور موبيليير كيسهلوا على هاد لي ميناج. شنو كيديروا؟ كياخذوا لا كوليكت ديبارن من عند لي ميناج، يعني اون جينيرال لي زيبارنيون سوا لي ميناج اي تيب داجون ايكونوميك مي برينسيبالمون لي ميناج كياخذوا من عندهم هاد لا كوليكت ديبارن باش نشدوا واحد الفلوس. كنديروا لا كونستيتيوسيون دو فون، واحد الفلوس واحد المجموعه ديال واحد لونفولوب ديال الفلوس كنجمعوهم في هاد لا كوليكت ديبارن. كيولوا عندنا الفلوس حنا كنديروا لهم لانفيستيسمون، كنديروا لهم لا جيستيون دو فون. اذا حنا لي زو بي سي في ام غادي نديروا لا جيستيون دو فون. علاش؟ حقاش حنا اوطون كو بي سي في ام عندنا دي زيكسبير فينانسيي، عندنا دي زاناليست فينانسيي اللي قادرين انهم يمشيو يديروا واحد الخدمه ليتود على هاد لي تيتر فينانسيي. شنو هما لي تيتر فينانسيي اللي غادي يعطيونا بلوس دو رونطابيليتي اي موان دو ريسك. اي بيان سور عندنا بليزيور ميثود كنديروا لا ديفيرسيفيكاسيون باش ليميتو لو ريسك، حقاش الفلوس ماشي ديالهم، الفلوس ديال لي زيبارنيون. دونك حنا نورمالمون اون دوا بروتيجي لي زيبارنيون، اون دوا minimiser le risque في le marché financier. اذا كنشريو دي تيتر فينانسي اللي كيكونوا سيغ اللي وكنديروا لا ديفيرسيفيكاسيون باش الا ضعنا في كلكو تيتر يكونوا كومبونسي بار
l'augmentation اللي غادي تكون عندنا في d'autres titres. اذا شنو كيديروا هاد لي زو بي سي بي ام كياخذوا لي تيتر لا كوليكت ديبارن من عند لي زيبارنيون باش كيديروا لانفستيسمون كتسمى لا جيستيون دو موندا ولا يعني سو فورم دان موندا يعني ولايه كتكون عندنا باش نقدروا نديروا لا جيستيون دو فون يعني باش هو في الاخر كناخذوا دوك الفلوس يعني لو فون كيتزاد لا فالور ديالو كنعطيو حقاش على حساب واش عندنا سيكاف ولا اف سي بي. هنا كنفرقوا في سيكاف ولا اف سي بي. عندنا دو تيب ديال لي زو بي سي بي ام. سيكاف هي سوسيتي دانفستيسمون ا كابيتال فاريابل. دونك سيكاف بالنسبه لنا سيكاف يعني كتكون عندنا لا كرياسيون ديال سوسيتي تو سامبلومون. الفرق ما بين فون يعني اف سي بي اللي هي فون كومون دو بلاسمون. فون كومون دو بلاسمون اف سي بي كيكون عندنا غير لا كرياسيون دو فون ما كتكونش اون سوسيتي جيستيونير يعني ما كتكونش عندنا واحد لا سوسيتي اللي غدير لا جيستيون. اما في سيكاف كتولي عندنا كرياسيون دو سوسيتي في عوض عندنا سوسيتي اللي كدير بحال دابا خدامه في التليكومونيكاسيون ولا خدامه في لاكتيفيتي ريال. حنا في سيكاف كتولي عندنا اون سوسيتي لا كرياسيون دو سوسيتي عندها لاسامبلي جينيرال عندها الكونساي ادمينستراتيف كتولي خدامه غير في لي تيتر فينانسي غير في هذا لو فون بهذا لو كابيتال اللي جمعنا ليها كتولي تشري وتبيع في لي تيتر فينانسي. اذا على حساب هاد لي دو تيب كنشوفوا كيفاش داك لو مود دو ريمينيراسيون على حساب لي زيبارنيون اللي كيكون عندنا. وهاد لي زيبارنيون هاد لي تيتر لا بار ديالو كتكون نيغوسيابل. ممكن مثلا كان عندنا واحد ليبارنيون ساهم بواحد 10000 درهم دابا بغى يخرج بغى ديك محتاج لا ليكيديتي يقدر يبيع ديك لا بار ديالو اللي ممكن زاد في القيمه ديالها. اذا هادو هما لي زو بي سي في ام اللي حتى هما داخلين انترفونون في لا بورس دو كازابلانكا. En fait, avec le confinement, خصني 6 نكون في الدار. دونك غادي نساليو هذا اللايف. سينون شنو اللي بقى لينا في لا بورس دونك نقدروا في لا سيونس بروشين ان شاء الله نشوفوا التتمه ديال هاد لا سيونس. سينون غادي نبقى حاصل في الطريق. دونك شفنا في هاد لا سيونس شفنا لا بورس. دونك شنو كنقصدوا بلا بورس وشفنا لي زانسترومون اللي عندنا في لا بورس وشرحنا مزيان. دابا خدينا الوقت شرحنا مزيان هاد لي زانترفونون اللي كاينين في لا بورس دو كازابلانكا. بالنسبه لهاد لو لايف ماشي بالضروره غير لي زيتيديون اللي عندهم ليكونومي مونيتير اس 4 مي حتى بالنسبه اون جينيرال حقاش لا بورس خصنا نكونوا عارفينها يعني حتى لي زاجونس اللي كيقراو ليكونومي ولا ما كيقراوش هي مهمه بزاف نكونوا عارفين هاد المعلومات على البورصه اللي هما مهمين بزاف. البورصه دابا كتقيسنا بزاف حقاش دوك المشاكل اللي كيكونوا في البورصه راه كيقيسوا حتى الحياه الاجتماعيه والاقتصاديه ديال المواطنين كاملين. كيقدر الا كانت عندنا كريز فينانسيير تعطينا يعني كريز او نيفو دو لا بورس تعطينا ان كريز ايكونوميك كل عندنا الشوماج ايتترا. دونك مهم اننا نكونوا فاهمين لا بورس ونفهموا دوك لي زانديكاتور فينانسيي. اذا فهمنا في هاد لا سيونس دوك لي زانترفونون كاملين اللي عندنا في لا بورس. في لا بروشين سيونس غادي نشوفوا لو فونكسيونمون دو لا بورس ونشوفوا لي زانديكاتور فينانسيي. لو فونكسيونمون دو لا بورس غادي نشوفوا لا ديستينكسيون انتر لو مارشي دو بلوك le marché principal, le marché central pardon, le marché central et le marché de bloc. Je fais donc les modes de cotation au fixing et cotation en continu. Je fais donc les séances les qui dosent la bourse qui fait qu'elle dose la journée boursière la bourse. On chauffe les indicateurs financiers, ce qu'on la capitalisation financière flottante, les indices, MASE, MADEX, et la signification d'IA. Alors c'était Moussa Ben Yous. تقدروا تخليو des questions الا عندكم des questions في les commentaires راه كنجاوب عليهم كاملين. سينون لي لايف اللي دازو الاولين تقدروا تتبعوهم سواء راه عندي في البروفيل فيسبوك ندخلوا البروفيل ديالي فيسبوك موسى بن يوس وتقدروا تلقاوهم باغ لا سويت حتى في لاشين يوتيوب موسى بن يوس وفي لي بروشان لايف ان شاء الله غادي تلقاوهم حتى في هذا لو جروب j'offre gratuitement. Donc c'était Moussa Ben Yous à la séance prochaine inchallah et bon courage.